بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وكنا وصلنا عند قول المصنف رحمه الله: ويكره في الصلاة السجود. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويكره في الصلاة السدل، وهو طرح ثوب على كتفيه ولا يرد طرفه على الآخر. ويكره فيها اشتمال الصماء بأن يطبع بثوب ليس عليه غيره، والاطباع أن يجعل وسط الرداء تحت عاتقه الأيمن وطرفيه على عاتقه الأيسر، فإن كان تحته ثوب غيره لم يكره. طيب، المصنف هنا ذكر مجموعة من الهيئات في اللباس، لأن الحديث لا يزال متصلا بشرط ستر العورة، فذكر هنا مكروهات تتصل بأحكام اللباس وستر العورة. قال: ويكره في الصلاة السدل، ثم بين معنى السدل بقوله: هو طرح ثوب على كتفيه ولا يرد طرفه على الآخر. واستدل على الكراهة بما روى أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن السدل في الصلاة. ولما قال المصنف يكره في الصلاة، فهم من ذلك أنه لا يكره خارج الصلاة. وقالوا تزول الكراهة بأحد أمرين: برد، كما ذكر المصنف، ولا ما ذكره؟ برد طرفه على الآخر، لأنه قال ولا يرد طرفه على الآخر، فهم منه أنه إن رد طرفه على الآخر زالت الكراهة. قالوا وتزول الكراهة إذا أمسك الطرفين بيديه، إذا أمسك الطرفين بيديه. طيب، ما هي علة الكراهة؟ ما سبب كراهة السدل؟ لماذا كره؟ قالوا كره لأمرين: إما لما فيه من التشبه باليهود، وثانيا قالوا لأن السدل يفضي إلى كشف العاتق، والمذهب كما تعلمون أنه يشترط ستر أحد العاتقين. وهذا اللباس قديما لما كانوا يلبسون إزار ورداء، فإذا وضع الرداء على كتفيه وضعا هكذا، فأثناء حركته في الصلاة قد يسقط الرداء فيفضي إلى كشف العاتق، أحد العاتقين أو كلاهما. والمذهب يشترطون أن يستر أحد العاتقين في الصلاة، فيجعلونه شرط. ذكرنا سابقا أنهم لا يصححون صلاة من كشف أحد العاتقين. بعض الفقهاء وجدتم يقولون أن هذا يؤدي إلى كشف العورة، لكن ليس هذا هو تعليل المذهب، لأن العاتق مرتفع والسدل هو يوضع فوق، إنما الذي يذكرونه في كشف العورة الذي بعده. ولذلك قال بعده: ويكره فيها اشتمال الصماء، قال بأن يطبع بثوب ليس عليه غيره، والاطباع أن يجعل وسط الرداء تحت عاتقه الأيمن وطرفيه على عاتقه الأيسر. ولاحظ هنا أنه قال ليس عليه غيره، يعني ليس عليه إلا ثوب واحد، فبمعنى أنه إذا اطبع به فإنه إذا ركع أو سجد تنكشف عورته، وبالتالي فهم كرهوه لأجل هذا. وهذه من المسائل التي ذكرنا سابقا أن الكراهة فيها، أن العلماء رحمه الله فقهاء الحنابلة يذهبون فيها إلى الكراهة ولا يقولون بالتحريم، مع أن الدليل مثلا في السدل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن السدل، مقتضى النهي التحريم، لكنهم كرهوه لأنه متعلق بالآداب، ولم يأتي دليل بخصوصه يقوي القول بالتحريم. فإذا كان عليه غيره فإنه لا يكره، لأن بعضهم يقول مثلا في السدل، قالوا الشماغ الآن إذا وضعها الإنسان هكذا قالوا هذا سدل. لا، هذا ليس من المقصود. هذا يدخل، بعضهم يدخله فيما يأتي بعد قليل، وهو أن ينشر ثوبه أو ينشر كمه ونحو ذلك. فنقول هنا في اشتمال الصماء إذا كان عليه غيره فلا يكره، مثل المحرم لو كان عليه إزار ورداء.
ولذلك قال فإن كان تحته ثوب غيره لم يكره. طيب لماذا قالوا يكره مع أنه لو انكشفت عورته في الصلاة لبطلت صلاته؟ هم قالوا لأنه مظنة انكشاف العورة، أما لو حصل وأن انكشفت عورته فإن صلاته باطلة غير صحيح. واضح؟ هذا ملحظ مهم. هم يقولون يكره لأنه مظنة، يعني قد يؤدي إلى انكشاف العورة، كما كرهوا السدل لأنه قد يؤدي إلى انكشاف العاتق أو أحد العاتقين أو أحدهما. لو انكشف العاتقان أو انكشفت العورة فالصلاة باطلة. تفضل. ويكره في الصلاة تغطية وجهه واللثام على فمه وأنفه بلا سبب، لنهيه صلى الله عليه وسلم أن يغطي الرجل فاه، رواه أبو داود. وفي تغطية الفم تشبه بفعل المجوس عند عبادتهم النيران. ويكره فيها كف كمه، أي أن يكفه عن السجود معه، ولفه أي لف كمه بلا سبب، لقوله صلى الله عليه وسلم ولا أكف شعرا ولا ثوبا، متفق عليه. ذكر هنا المكروه الثالث ما يتعلق بالألبسة، قال يكره في الصلاة تغطية وجهه واللثام على فمه وأنفه بلا سبب. قالوا لأنه جاء في الحديث، حديث النبي صلى الله عليه وسلم أمرت أن أسجد على 7 أعظم، فهذا تحقيق للسجود. قال بلا سبب، فدل على أنه لو كان هناك سبب لهذه التغطية كحر شديد أو برد شديد أو رائحة كريهة فإنه لا بأس. استدل المصنف أيضا بحديث لنهيه صلى الله عليه وسلم أن يغطي الرجل فاه، قالوا وهذا فيه تنبيه على تغطية الوجه. طيب قالوا أيضا من العلل وفي تغطية الفم تشبه بفعل المجوس عند عبادتهم النيران. وتجد المذهب في التشبه دائما يقول بالكراهة، لا يقول بالتحريم إلا في صورتين تقريبا: لبس الصليب وعيد اختص به الكفار، على خلاف في هذا الثاني، يعني خلاف داخل المذهب. لكن أما لبس الصليب فمتفقون على أنه محرم. والقول الثاني في المذهب الذي قواه واتصله شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أن التشبه محرم مطلقا. قال لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول من تشبه بقوم فهو منهم، ومقتضى الحديث كفر المتشبه، ولكن أقل أحواله أن ننزل من الكفر إلى التحريم. هذا رأي شيخ الإسلام. تعرفون أن انتصر لهذا القول في كتاب مستقل، اقتضاء الصراط المستقيم. ذكروا أيضا من الأسباب في هذه المسألة، قالوا أنه ربما اللي هو إذا لف أو إذا غطى فمه وأنفه، قالوا أنه يؤدي إلى عدم تحقيق الحروف أثناء القراءة، فهذه إحدى العلل أيضا التي ذكروها في هذا. يقول ابن مفلح في المبدع: وسهل الإمام أحمد في تغطية اللحية، يعني لو أن شخصا غطى لحيته ولم يشمل التغطية الفم والأنف، يقول ابن مفلح هذا مسهل فيه. ثم قال المصنف: ويكره فيها كف كمه، أي أن يكفه عن السجود معه، ولفه أي لف كمه بلا سبب، لقوله صلى الله عليه وسلم ولا أكف شعرا ولا ثوبا. والكف واللف بمعنى واحد في المذهب، وبعضهم يعبر بالتشمير، والشيخ ابن عثيمين فرق بينهما فقال الكف أن يجذبه جذبا حتى يرتفع، واللف أن يطويه طويا، وهذا اجتهاد من الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في بيان هذه المسألة. أيضا ذكروا من العلل في كراهة كف الكم ولفه، قالوا لأنه يخالف المعتاد من الزينة في اللباس، يخالف المعتاد من الزينة في اللباس، والمرء مأمور إذا جاء إلى الصلاة أن يلبس أحسن. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، فينبغي أن يلبس أحسن الملابس ويكون بأحسن الهيئات، وهذا مخالف له. تفضل. ويكره فيها شد وسطه كزنار بما يشبه شد الزنار، لما فيه من التشبه بأهل الكتاب، لحديث من تشبه بقوم فهو منهم، رواه أحمد وغيره بإسناد صحيح. ويكره للمرأة شد وسطها في الصلاة مطلقا، ولا يكره للرجل بما لا يشبه الزنار. نعم، قال ويكره فيها شد وسطه كزنار، أي بما يشبه شد الزنار. قالوا والزنار خيط غليظ يشد به النصارى أوساطهم، ولذلك سيأتي في باب الجهاد أن مما يجب أن يتميز به النصارى عن المسلمين أن يشدوا أوساطهم بهذا الزنار،
فهم قالوا إذا كان بهذا الزنار وبهذه الهيئة بهذه الكيفية فإنه يكره. لماذا؟ لما فيه من التشبه. واستدل بالحديث من تشبه بقوم فهو منهم. ثم قال ويكره للمرأة شد وسطها في الصلاة مطلقا. لماذا كرهوا للمرأة أن تشد وسطها مطلقا؟ طبعا مطلقا يفهم منه قصد التشبه أم لم تقصد التشبه بزنار أم بغيره. قالوا لأن شد وسطها يؤدي إلى تبيين حجم عورتها، وهذا لا ينبغي للمرأة. ذكرنا المرأة ينبغي أن يكون لباسها ساترا لا يحجم أعضاءها. طبعا هنا بعضهم زاد قيد في الصلاة، يعني هذا المكروه بعضهم قيده بالصلاة كما ذكره الحجاوي في حاشيته على التنقيح وفي الإقناع ونقلها عنه البهوتي هنا في الصلاة. وغالب كتب المذهب لا يريدون هذا القيد، فيكرهون للمرأة أن تشد وسطها مطلقا في الصلاة وخارجها. في الصلاة وخارجها. طيب قال ولا يكره للرجل بما لا يشبه الزنار، يعني إذا كان الذي الرجل يشد وسطه بشيء لا يشبه الزنار فإنه غير مكروه. قالوا كخيط أو مثل السبة اللي يلبسونها أو محازم الجناب ونحوها، هذه لا تكره. يستدلون على ذلك بما رواه أحمد وأبو داود بلفظ نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الغنائم حتى تقسم وعن بيع النخل حتى تحرز من كل عالم وأن يصلي الرجل بغير حزام. قالوا هذا دليل يعني دليل المذهب. في سند الحديث ضعف، يعني من ناحية حديثية الحديث فيه ضعف من ناحية حديثية. أيضا هنا يذكر الفقهاء أن يعني فقهاء المذهب يقول يسن أن يطول الإنسان كمه إلى رؤوس أصابعه. بعضهم يقول هذا من الإسبال، لا، المذهب يقول يسن، يجعلونه من باب السنة وأن يوسعها تفضل. بسم الله عليكم. وتحرم الخيلاء في ثوب وغيره من عمامة وغيرها في الصلاة وخارجها في غير الحرب، لقوله صلى الله عليه وسلم من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه، متفق عليه. ويجوز الإسبال من غير خيلاء للحاجة. المصنف هنا تكلم عن الخيلاء، وتكلم عن الخيلاء كهيئة وعن علاقته باللباس. قال وتحرم الخيلاء في ثوب وغيره، فهذا يشمل أمرين، يشمل حكم الخيلاء عموما، يعني يحرم على الإنسان يختال في لبسه وفي مشيته وفي هيئته وفي سائر أموره. وتكلم هنا عن ما له صلة باللبس. قال وتحرم الخيلاء في ثوب وغيره من عمامة وغيرها في الصلاة وخارجها في غير الحرب. واستدل على ذلك بحديث إن من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه. والفقهاء هنا يتكلمون عن إسبال الثوب ويجعلون له صور: إسباله خيلاء، إسباله للحاجة، إسباله في الحرب، وإسباله لغير الخيلاء ولغير الحاجة. هذه 4 صور. مضمون كلام المصنف اشتمل على هذه ال4. فأما الصورة الأولى التي حكم عليها المصنف بالتحريم فهي إسباله في غير الحرب خيلاء. إسباله في غير الحرب خيلاء، فهذه صورة محرمة. الصورة الثانية إسبال الثوب في الحرب خيلاء، ما حكمها؟ جائزة. قالوا لأن الخيلاء في الحرب مطلوب أو محمود، ولذلك جاء في الحديث لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم مشية الرجل قال إنها مشية يبغضها الله إلا في هذا الموطن، اللي هو موطن الجهاد. قالوا وهذه في المشي أو في المشية، وهذا مثله، يعني يقاس عليه في اللباس. الأمر الثالث إسبال الثوب لحاجة. قالوا كأن يكون به في أسفل قدميه أو في أسفل ساقه، سلامة الله، في أسفل ساقيه، أن يكون به يعني مرض ظاهر أو شيء ينفر فيريد أن يستره، فقالوا هذا لا إشكال. الموضع الرابع إسباله لغير الخيلاء في غير الحرب لغير حاجة. ما حكمه في المذهب؟ مكروه وليس بمحرم. نرجع نقرأ كلام المصنف: وتحرم الخيلاء في ثوب وغيره. في ثوب وغيره
قالوا لغير الثوب مثل ماذا؟ القميص، مثل المشلح ونحوه، من عمامة وغيرها في الصلاة وخارجها. طبعا جاء في حديث المسبل إزاره في الصلاة ليس من الله في حل ولا حرام، وهذا الحديث حسن إسناده ابن حجر رحمه الله موقوفا وليس مرفوعا. قال في غير الحرب، ففهم منه من قوله في غير الحرب أنه إذا كان في الحرب فلا تحريم. طيب، قال ويجوز الإسبال من غير خيلاء للحاجة. طبعا ذكروا هنا دليلا على ذلك وذكروا قيدا. قالوا أما القيد فهو ألا يقصد به التغرير، يعني لو كان مثلا يقصد به تغرير غيره، مثل لو كان رجل يريد أن يخطب امرأة فأسبل ثوبه ليغطي عيبا فيه، فإن هذا تغرير ولا يجوز له، يعني يصبح هناك عارض يؤثر في الحكم. وأما الدليل، ما دليلهم على أن الإسبال للحاجة جائز؟ أيوة، حديث أبي بكر. حديث أبي بكر استدلوا به على مسألتين: على أن الإسبال لغير حاجة مكروه ولحاجة جائز. قالوا أنه جاء في حديث أبي بكر رضي الله عنه أنه قال إن إزاري يسترخي، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، وإني أتعاهده. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لست ممن يفعل ذلك خيلاء. فقالوا أن قول النبي صلى الله عليه وسلم إنك لست ممن يفعل ذلك خيلاء دليل على أن الخيلاء هو موضع التحريم، وما دونه ليس موضع تحريم. ويستدل منه للحاجة بأن الإزار هنا يسترخي، وهذه حاجة نعم. ويحرم التصوير أي على صورة حيوان لحديث الترمذي وصححه. طبعا هنا قول آخر في المذهب وليست رواية عن الإمام أحمد، لكنه قول بأن الخيلاء محرم، بأن الإسبال محرم، قصد به الخيلاء أو لم يقصد به الخيلاء، طبعا في غير الحرب ولغير حاجة، واستدلوا بمطلق الأحاديث. قالوا وأما هذا فإنه يعني ليس محملا قويا يعني يخص به عموم الأحاديث. ويحرم التصوير أي على صورة حيوان لحديث الترمذي وصححه. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصورة في البيت وأن تصنع، وإن أزيل من الصورة ما لا تبقى معه حياة لم يكره. ويحرم استعماله أي المصور على الذكر والأنثى في لبس وتعليق وستر جدر، لا افتراشه وجعله مخدا. نعم. ذكر هنا مسألة التصوير، ولماذا أوردها هنا؟ ما صلتها بالشرط هذا؟ أيوة لأن لها صلة باللباس. أحسنت، لأنها لها صلة باللباس. فقد يصلي الإنسان في ثوب فيه صورة أو في موضع فيه صورة ونحو ذلك. قال ويحرم التصوير أي على صورة حيوان لحديث الترمذي وصححه. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصورة في البيت وأن تصنع. وجاء من حديث أبي طلحة أيضا لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب أو صورة. طبعا الصورة هنا المحرمة، هناك موضع متفق على تحريمه، وهناك موضع أكثر الفقهاء على تحريمه، وهناك موضع مختلف. الصورة المجسمة محل اتفاق على تحريمها. الصورة المجسمة يعني أن توضع على هيئة جسم إذا كانت ذات روح. والنوع الثاني الصورة المرسومة، يعني ما يرسم باليد ونحوه، فهذه أكثر فقهاء المذاهب على تحريمها أيضا. الموضع الثالث اللي هو الصورة الفوتوغرافية ونحوها، فكان هناك قول عند بعض الفقهاء المعاصرين بالتحريم، وغالب الفقهاء المعاصرين على الجواز. لماذا؟ قالوا لأن هذا ليس بصورة في حقيقته، وإنما هو نقل للصورة، فحقيقته أن هذا هو الإنسان نفسه ولم نصوره، كما لو كان الإنسان أمام مرآة ونحوها فرأى صورته في المرآة، فهذه صورته وهذا هو. فنقول الصورة المجسمة محل اتفاق، والمرسومة أيضا محل تحريم عند غالب الفقهاء، والفوتوغرافية تجوز على قول أكثر الفقهاء المعاصرين. قال ويحرم التصوير على صورة حيوان. لما قال على صورة حيوان، سواء حيوان اللي هو بهيمة أو غيره اللي هو الإنسان.
قال لحديث الترمذي وصححه ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصورة في البيت وأن تصنع. ثم قال وإن أزيل من الصورة ما لا تبقى معه حياة لم يكره. قالوا كإزالة الرأس، لأنه جاء في بعض الأحاديث الصورة إنما الصورة الرأس، وهذا الحديث أيضا مختلف في إسناده. طيب، قال وإن أزيل من الصورة ما لا تبقى معه حياة لم يكره. هل يفهم من قوله لم يكره أنه إذا بقي فيه حياة أنها تكره؟ وقال قبل قليل التصوير محرم، قال فإذا أزيل ما لا تبقى معه حياة لم يكره. هذه العبارة استشكلها بعض الشراح، قالوا أنه قال لم يكره مع أنه لو بقي الرأس، فمقتضى قول المذهب إيش؟ التحريم وليس الكراهة. ثم قال ويحرم استعماله، أي يحرم أن يستعمل المصور على الذكر والأنثى في لبس، في ملبوس، وفي تعليق، وفي ستر جدار. قالوا والاستعمال هنا إما أن يكون استعمالا للتعظيم، فهذا محل اتفاق أنه محرم، وإما أن يكون استعمالا للحفظ والذكرى، لأن قال ويحرم استعماله، فإذا كان للحفظ والذكرى فإن كان معلق فهو حرام، إن علق أو وضع ستر جدار أو نحوه فهو محرم، وإذا لم يعلق فإن كان في موضع يهان فلا تحريم، وإن كان في موضع غير مهان ففيه خلاف، فهناك من قال بتحريمه وهناك من قال بعدم التحريم. الموضع الثالث أن يكون للاستعمال، يعني الموضع الأول بقصد التعظيم، والموضع الثاني بقصد الحفظ والذكرى، والموضع الثالث يستعمل بقصد الاستعمال ذاته للحاجة كبطائقنا الآن والنقود ونحوها، فهذا رخص به الفقهاء. ولذلك قال هنا لا افتراشه وجعله مخدا، يعني لو كان هذا المصور مفروشا أو وضع في مخدة ونحوها فإنه لا يحرم. استدلوا بأنه صلى الله عليه وسلم اتكى على مخدة فيها صورة، رواه الإمام أحمد. تفضل. ويحرم على الذكر استعمال منسوج بذهب أو فضة أو استعمال مموه بذهب أو فضة غير ما يأتي في الزكاة من أنواع الحلي قبل استحالته، فإن تغير لونه ولم يحصل منه شيء بعرضه على المال لم يحرم لعدم السرف والخيلاء. طيب، ذكر هنا استعمال المنسوج بذهب أو فضة، قال ويحرم على الذكر، فهو بالنسبة للأنثى جائز استعمال منسوج بذهب أو فضة أو استعمال مموه بذهب. والتمويه سبق معنا في باب الآنية. ما معنى التمويه؟ أيوة، إذابته، أحسنت، إذابته، ثم يعني إذابته حتى يصير الماء ثم يطلى به هذا الملبوس أو يغمس فيه الملبوس هذا. قال غير ما يأتي في الزكاة من أنواع الحلي، يعني إذا جاء هناك في باب زكاة الأثمان سيتكلم عن أنواع من الحلي يجوز استعمالها للرجل، فهذه مستثنى، وهذا يحال على متأخر. ولذلك أحيانا الفقهاء يذكرون الكلام في الموضع الأول، وأحيانا يذكرونه في الموضع الثاني أو الثالث، فهم يحيلون عليه. وبعضهم يقول الأفضل دائما أن يحال على متقدم، لأن الإحالة على متقدم تكون الصورة واضحة، بخلاف الإحالة على متأخر فهو يحال على مجهول لم نصل بعد إلى هذا الموضع. الأمر الثاني أن الإحالة على المتقدم، أن الإحالة على المتأخر قد تكون مظنة النسيان، ولذلك في باب الآنية قال يستثنى كذا كذا والطريدة وستأتي، قالوا ولم يذكرها لأنه نسي منه. قال قبل استحالته. ما معنى استحالته؟ قالوا أي تحول عن طبعه وصفته. قال فإن تغير لونه ولم يحصل منه شيء بعرضه على النار لم يحرم. عندنا إناء ملبوس نسج من ذهب أو فضة، وصار يعني له مدة في البيت ونحوه حتى تغير لونه، فقالوا حتى نحكم بجوازه لا بد من قيدين: أولا أن يتغير اللون، ثانيا أن يعرض على النار ولا يحصل منه شيء، يعني ما إذا عرض على النار وأذيب لا نحصل على ذهب مذاب أو فضة مذابة. ولذلك وقع هنا خلاف من الفقهاء في الزري اللي في المشالح، هل هو جائز أم لا؟ والشيخ أحمد القعيني في الحواشي السابغات رجح أن أنواع من الزري أنها لا تجوز،
قال لأنه بسؤال أهل الخبرة عنها وجد أن هذا الزري نفيس، وأنه لو عرض على النار لحصل منه شيء، وله بحث وتحقيق في هذه المسألة في كتاب الحواشي السابقات. تفضل يا شيخ. وتحرم ثياب حرير ويحرم ما أي ثوب هو أي الحرير أكثره ظهورا مما نسج معه على الذكور والخناثة دون النساء، لبسا بلا حاجة وافتراشا واستنادا وتعليقا وكتابة مهر وستر جدر غير الكعبة المشرفة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير فإنه من لبسه في الدنيا لم يلبسه في الآخرة، متفق عليه. وإذا فرش فوقه حائلا صفيقا جاز الجلوس عليه والصلاة، لا إذا استويا أي الحرير وما نسج معه ظهورا، ولا الخز وهو ما سدي بالإبريسم وألحم بصوف أو قطن ونحوه، أو لبس الحرير الخالص لضرورة أو حكة أو مرض أو قمل أو حرب ولو بلا حاجة، أو كان الحرير حشو لجباب أو فرش فلا يحرم لعدم الفخر والخيلاء، بخلاف البطانة. يتفضل أكمل الحديث. ويحرم لباس صبي ما يحرم على رجل، وتشبه رجل بأنثى في لباس وغيره وعكسه. أو كان الحرير علما وهو طراز الثوب 4 أصابع فما دون، أو كان رقاعا أو لبنة جيب وهي الزيق، وسجف فراء جمع فرو ونحوها مما يسجف، فكل ذلك يباح من الحرير إذا كان قدر 4 أصابع فأقل، لما روى مسلم عن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس الحرير إلا موضع إصبعين أو 3 أو 4. ويباح أيضا كيس مصحف وخياطة به وأزرار. نعم. المصنف رحمه الله تكلم هنا عن لبس الحرير وأطال الكلام فيه، فهو ذكر حكمه ثم ذكر استثناءات وصور يجوز فيها لبس الحرير. قال: وتحرم ثياب حرير. طبعا نجد هنا ثياب الحرير الذي قبله أنها تحرم في الصلاة وخارج الصلاة، بخلاف لما تكلم عن السدل واحتمال الصماء وكف الكم، وهذه في الصلاة. قال: وتحرم ثياب حرير ويحرم ما أي ثوب هو أي الحرير أكثره ظهورا مما نسج معه. يعني يحرم الحرير الخالص مفهوم، ويحرم الحرير الذي هو أكثر الثوب. قال: أكثر ظهورا. ما المقصود بأكثر ظهورا؟ أيوة، للناظر والرائي، لأنهم يقولون قد يكون الحرير في الوزن أكثر ولكنه في الظهور للرائي أقل، فهل هذا يحرم؟ على المذهب لا. طبعا هناك قول آخر أن العبرة بالوزن، لكن المعتمد في المذهب أن العبرة بالظهور، يعني إذا رأينا الظهور أكثر فإننا نحكم بالتحريم. قال: على الذكور والخناثة دون النساء. وهنا ألحق الخناثة بالذكور، وفي بعض الصور يلحقونهم بالإناث على تردد في هذه المسألة. ثم قال: لبسا بلا حاجة، يعني هذه صور التحريم إذا كان ملبوسا، وافتراشا بأن يكون فرشة أو يكون شيئا يعني يضعه الإنسان كاتكاء عليه، واستنادا وتعليقا وكتابة مهر. مش المقصود بكتابة المهر؟ أيوة، بعضهم قال أن يكتب في قماش من حرير، وبعضهم قال أن يكتب بخيوط من حرير، وهذا يكون من باب الاهتمام بشأن العقد، عقد النكاح. قال: وستر جدر، يعني هذه الصور كلها محرمة. ثم قال: غير الكعبة المشرفة. هذا الاستثناء الأول، فالكعبة المشرفة هي من الحرير، ومع ذلك مستثنى طبعا موفق هذا بالإجماع، استثناء الكعبة المشرفة. ثم استدل على هذا، على المسألة هذه، بقوله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير فإنه من لبسه في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. وهناك حديث أخرى، منها حديث: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. ومعنى يستحلون يعني أنها محرمة، واستدلوا بحديث: الذهب والحرير حل لإناث أمتي حرام على ذكورها. وحديث: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبس الحرير والديباج وأن يجلس عليهما، والإجماع حكاه ابن المنذر وغيره.
ثم قال: وإذا فرش فوقه حائلا صفيقا جاز الجلوس عليه والصلاة. هذا الاستثناء الثاني. يقول: لو كان عندنا حرير مفروش ثم وضع فوقه شيئا صفيقا، جاء مثلا بفرشة ثقيلة ووضعها فوق الحرير وجلس عليها وصلى عليها، قال: جاز. ثم قال: لا إذا استويا، يعني استوى الحرير وما نسج معه. لا إذا استويا يعني يجوز ولا ما يجوز؟ يجوز. هذا الاستثناء الثالث. إذا استويا يعني الحرير وما نسج معه ظهورا جاز. طبعا لماذا أجازوا؟ أيوة، قالوا أن الاستواء ليس هناك تغليب لأحد الأمرين، فهنا استويا، ولا نطبق هنا قاعدة إذا اجتمع مبيح ولا حاضر، إذا اجتمع مبيح وحاضر. لماذا؟ قالوا لأن الحرير يختلف عن باقي المحظورات في أنه يباح للمرأة ويباح للرجل في مواضع، وفي استثناءات كثيرة يجوز فيها لبس الحرير. قال: ولا الخز وهو ما سدي بالإبريس وألحم بصوف أو قطن. يقولون الخز هذا نوع من الملبوسات، قالوا معناه أن يخاط الحرير طولا، يعني مثلا لو وضع الحرير هكذا ثم جيء بالصوف من بعده عرضا، ما الذي يظهر؟ الصوف أو الكتان أو القطن، فيكون الحرير في الباطن. قالوا فهذا معنى إذا نسج الحرير طولا ثم نسج عرضا بالصوف والقطن. ما دليل ذلك؟ جاء في حديث ابن عباس: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الثوب المصمت، يعني الحرير الخالص. أما العلم وسد الثوب فليس به بأس. قالوا وهذا الدليل الثاني نقله الموفق في المغني، قال: روي لبس الخز عن جماعة من الصحابة، منهم عمران بن حسين وأنس بن مالك والحسن بن علي. قال: وقد اشتهر عنهم ولم يظهر خلافه فكان إجماعا. قالوا: ولأنه ليس فيه سرف ولا خيانة. فهذا استدلال بهذا الاستثناء. ثم قال: أو لبس الحرير الخالص لضرورة أو حكة أو مرض أو قمل أو حرب ولو بلا حاجة. هذا الاستثناء الخامس. إذا لبس الحرير الخالص، لاحظ هنا قال الحرير الخالص، قبل قليل ليس هناك حرير خالص، إنما هي مواضع يسيرة من الحرير. هنا لبس الحرير الخالص لضرورة. ما هي الضرورة؟ مرت بنا في الدرس الماضي، لو لم يجد لستر العورة إلا ثوب حرير، فقلنا وش يسوي؟ يصلي في ثوب الحرير ولا إعادة عليه. أو حكة أو مرض أو قمل. قالوا فيجوز هنا أن يلبس الحرير لأجل هذا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم رخص لعبد الرحمن بن عوف والزبير بن العوام في قميص الحرير لما شكى له القمل. اتفق عليه. والفقهاء عندنا قالوا: ولو لم يكن هذا الحرير يعني هو بذاته تداوي، يعني لو لم يكن لبس الحرير بنفسه مداواة لهذا الأمر فإنه يجوز أن يلبس. وإن كان بعض الفقهاء المعاصرين ممن يعني شرحوا الروض قالوا لا، الواقع يقول أن الحرير بذاته هو سبب للمداواة، يعني من لبس الحرير وفيه حكة أو فيه قمل ونحوه فإنه بذاته يعتبر دواء. أيضا ذكروا من الحاجات إذا كان هناك شدة حر أو برد أو تحصن من العدو فإنه يجوز أن يلبس الحرير لأجل هذه الأمور. يعني إنسان عنده ثوب رقيق والبرد شديد وعنده ثوب آخر حرير، قالوا يجوز أن يلبس الحرير هذا ليتقي البرد. ثم قال: أو حرب ولو بلا حاجة. هذا موضع استثناء السادس، يعني يجوز لبس الحرير في الحرب حتى بدون حاجة، لأن ذكرنا قبل قليل أن الخيلاء ليس منهيا عنه في الحرب، سواء في المشية أو في الهيئة واللباس ونحوه. قال بعد ذلك: أو كان الحرير حشوا لجباب أو فرش فلا يحرم لعدم الفخر والخيلاء بخلاف البطانة. قال: أو كان الحرير حشوا يعني محشوا داخل الجباب أو داخل الفرش ونحوه فإنه لا يحرم. وما هو الجباب؟ أيوة،
طويل تقريبا هو نفس الجبة. قالوا هو ثوب مقطوع الكم طويل يلبس فوق الثياب. قال بخلاف البطانة، يعني لو كان عندنا ثوب رقيق بطانته من حرير وظاهره قماش، قالوا لا يجوز. طبعا هذا في الخالص، قبل قليل استثنينا إذا كان يسيرا. أي نعم. ثم قال ويحرم إلباس صبي ما يحرم على رجل وتشبه رجل بأنثى في لباس وغيره. ويحرم على من؟ تحريم متجه إلى من؟ على الولي. ويحرم على الولي لأن الصبي هنا غير مخاطب وغير مكلف. قال ويحرم إلباس صبي ما يحرم على رجل. يقول إذا قلنا بأن الذهب المنسوج بالذهب محرم على الرجل فهو محرم على الرجل مطلقا كبيرا أو صغيرا، وكذلك الحرير يحرم على الرجل كبيرا أو صغيرا. وقد وجاء عن جابر رضي الله عنه قال كنا ننزعه عن الغلمان ونتركه على الجواري اللي هو الحرير، رواه أبو داود بسند صحيح. قال وتشبه رجل بأنثى في لباس وغيره وعكسه، يعني يحرم التشبه باللباس، تشبه الرجل بالمرأة وتشبه المرأة بالرجل. ويدل على ذلك الحديث المشهور لعن النبي صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. ثم قال أو كان الحرير على من وهو طراز الثوب 4 أصابع فما دون. هذا الاستثناء الثامن تقريبا. إذا كان الحرير علما في الثوب بمقدار 4 أصابع فأقل فإنه يجوز، استدلالا بحديث عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لبس الحرير إلا موضع إصبعين أو 3 أو 4، أخرجه مسلم. قال أو كان رقاعا، رقاعا يعني عندنا ثوب مقطع وممزق فيرقع بالحرير فإنه يجوز. أو لبنة جيب وهي الزيق. أي هذه المقصود ونحوها. وسجف وسجف يعني تضبط الأكثر ضبطها بالضم، سجف فراء جمع فرو ونحوها مما يسجف. وسجف الفراش معناها الحواف، حواف الفروة والمشلح أو نحوها إذا كانت يسيرة. قال فكل ذلك يباح من الحرير إذا كان قدر أصابع فأقل، لما روى مسلم وهذا الحديث ذكرناه. طيب قالوا هل المقصود هنا بال4 الأصابع في الثوب كامل ولا في موضع واحد؟ أيوة، في المذهب يقولون المقصود في الثوب. وأما لو كان عليه ثياب، يعني لو كان مثلا عنده ثوب وعنده شماغ، في الشماغ 4 أصابع من حرير وفي الثوب 4 أصابع من حرير، قالوا لا إشكال. القول الثاني اللي ذكر الشيخ قالوا المقصود المجتمعة في الثوب الواحد، فإذا كان مثلا في هنا 4 أصابع من حرير فلا إشكال، وهنا 4 أصابع من حرير فلا إشكال ما دامت متفرقة. لكن المذهب على القول الأول أنه لا إشكال إذا كانت الثياب مختلفة، وأما في الثوب الواحد فلا بد أن تكون 4 أصابع فأقل. ولذلك هذه اللي ذكروها بعد هي كلها مقيدة ب4 أصابع، اللي هي الرقاع ولبنة الجيب وسجف الفراء، هذه كلها مقيدة بأن تكون 4 أصابع فأقل. ثم قال ويباح أيضا كيس مصحف لأنه يسير طبعا، وخياطة به وأزرار، يعني أن يخاط بالحرير، يخاط الثوب بالحرير وأن توضع الأزرار من الحرير. نعم. أحسن الله إليكم. العلة التحريم على الصبي مع أنه لم يكلف. قالوا لأن الحديث ورد عاما، وما دام ورد عاما فإنه يحرم على الصغير والكبير. قالوا وكون الولي مسؤول عن الصغير له نظائر الشريعة، يؤمر النبي صلى الله عليه وسلم قال مروا أولادكم بالصلاة ل7 ضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم بالمضاجع، فأمرهم أمر الولي بأن يأمر الصبي بالصلاة وأن يفرق بين الصغار عند النوم، وهو مأمور كذلك إذا كان لهذا الصغير مثلا مال أن تخرج الزكاة من ماله، وهو مأمور أيضا بمنعه مما يحرم عليه، وكل ما يؤذيه فهو مأمور بتجنيبه إياه ونحو ذلك. لا يألف. نعم. نعم. ويكره المعصفر في غير إحرام، ويكره المزعفر للرجال لأنه صلى الله عليه وسلم نهى الرجال عن التزعفر، متفق عليه. ويكره الأحمر الخالص والمشي بنعل واحدة،
وكون ثيابه فوق نصف ساقه أو تحت كعبه بلا حاجة، وللمرأة زيادة إلى ذراع. ويكره لبس الثوب الذي يصف البشرة للرجل والمرأة، وثوب الشهرة وهو ما يشتهر به عند الناس ويشار إليه بالأصابع. قال ويكره المعصفر في غير إحرام، ويكره المزعفر للرجال. والمعصفر والمزعفر المصبوغ بالعصفر وبالزعفران. وقال ويكره المعصفر في غير إحرام، فبالنسبة للإحرام المعصفر لا يكره، وبالنسبة للمصبوغ بزعفران في الإحرام يحرم لأن الزعفران من المحظورات، هو طيب، واستعمال الطيب للمحرم محظور عليه. واستدلوا على ذلك بحديث أو ما روي عن علي رضي الله عنه: نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبس المعصفر، رواه مسلم. وفي حديث عبد الله بن عمرو قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم علي ثوبين معصفرين فقال: إن هذه من ثياب الكفار فلا تلبسها، رواه مسلم أيضا. ثم قال: ويكره المزعفر للرجال، لأنه صلى الله عليه وسلم نهى الرجال عن التزعفر، طبعا في غير الإحرام كما ذكرنا، وأما في الإحرام فإنه محرم لأن فيه استعمال الطيب المحظور. قال في المبدع: وظاهره أنه يعني المزعفر والمعصفر يباح للنساء لتخصيص الرجل بالنهي. طبعا المرأة يباح لها في غير الإحرام، أما في الإحرام فإنه يمنع على الرجل وعلى المرأة. ثم قال: ويكره الأحمر الخالص، يعني يكره للرجل أن يلبس الأحمر الخالص. طبعا هنا المصنف قال ويكره عموما للرجل والمرأة، وهنا قول في المذهب أنه يكره للرجل دون المرأة. واستدلوا على أنه يكره للرجل دون المرأة أنه ورد في حديث علي عندما لبس حلة حمراء فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فشققتها بين نسائي. قالوا فهذا دليل على أنه يباح للمرأة. وهذا من المفردات اللي هو كراهة الأحمر الخالص. ثم قال: والمشي بنعل واحدة. واستدلوا على ذلك بالحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا يمشي أحدكم في نعل واحدة، وهذا نهي، والنهي حملوه على الكراهة لأنه كما قلنا في الآداب. طيب لماذا كرهوا المشي بنعل واحدة؟ ما هي الحكمة وما هي التشبه؟ أحسنت، التشبه بالشيطان. بعضهم ذكر أن فيه اشتهار والشهرة منهي عنها في اللباس والهيئة، وبعضهم ذكر اللي هو ظن شيخ الإسلام في شرحه على العمدة ذكر أن هذا فيه عدم تحقيق للعدل بين الأعضاء، يعني ما يحقق العدل بين الأعضاء، والمسلم مطلوب منه تحقيق العدل. تفضل شيخ. النص طيب شيء شرعي. أيوة، لماذا حملوا على الكراهة؟ هل النص يعتبر علة لكراهة المشي؟ النص دليل، لكن هل المسألة هنا تعبدية ولا معللة؟ طبعا فقهاء الحنابلة يميلون في كثير من المسائل التعبد، وربما تمر معنا مسألة ما أدري نلحق بها ولا ما نلحق، يعني ما نبهت من أول الدرس سنتصل إلى العشاء نزولا عند رغبة الزملاء والذين في الجامعة. هم طلبوني أجل الدرس 3 أسابيع هذه، لكن قلت التأجيل بضر بالدرس يعني، فقلنا نأخذ الدرس بين المغرب والعشاء 3 أسابيع هذه. قال: وكون ثيابه فوق نصف ساقه أو تحت كعبه بلا حاجة، يعني أن تكون الثياب فوق نصف الساق أيضا مكروه. قالوا لأن الحديث قال: إزرة المسلم إلى أنصاف ساقيه، فإذا زاد على ذلك فقد حملوه على الكراهة. ومن الأسباب قالوا أن هذا فيه شهرة، كل الإنسان يزيد على نصف الساق فيه شهرة، وبعضهم قال هذا في غلو، يعني النبي صلى الله عليه وسلم رخص لك إلى نصف الساق، فالزيادة على ذلك كان فيه غلوا. أو تحت كعبه بلا حاجة، هذا تفريع المسألة ذكرناها قبل قليل، أن المذهب يرى أن الخيلاء، أن الإسبال لغير الخيلاء مكروه، ولذلك قال: أو تحت كعبه بلا حاجة. ثم قال: وللمرأة زيادة إلى ذراع، يعني المرأة يجوز لها أن تزيد في لباسها إلى ذراع، استدلالا بحديث أم سلمة قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرخين شبرا، قالت: تنكشف أقدامهم،
قال يرخين ذراعا ولا يزدن عليه. ثم قال ويكره لبس الثوب الذي يصف البشرة للرجل والمرأة. وهنا استشكال أورده بعض الشراح، قالوا الثوب الذي يصف البشرة، لماذا قال المصنفون بكراهته مع أن إطلاق القول أنه سواء وصف العورة أو لم يصفها؟ فإذا كان يصف العورة فهل يكره فقط؟ هو يحرم. فما المقصود هنا بكلام؟ كيف نوجه كلام المصنف؟ قال ويكره لبس الثوب الذي يصف البشرة للرجل والمرأة. أيوة نسيت. بعضهم قال يصف الجرم للون، هذا أحد الذين وجهوا. والبعض الثاني وهو توجيه أرى أن أنسب أن يقال فيما عدا العورة، يعني فيما عدا العورة، لأنهم يستحبون للرجل كما ذكرنا أن يصلي في إيش؟ في ثوبين، ذكروها سابقا. فلما استحبوا له أن يصلي في ثوبين كرهوا له أن يصلي في أقل من ذلك. بعضهم يجعل الكراهة يعني مقابلا للاستحباب. فإذا كان هذا الثوب يصف بشرته فإنه يكون مكروها. ثم قال وثوب الشهرة وهو ما يشتهر به عند الناس ويشار إليه بالأصابع. واستدلوا على ذلك بحديث وإن كان أيضا متكلم فيه: من لبس ثوب شهرة في الدنيا ألبسه الله ثوب مذلة يوم القيامة. وقد أخرجه أحمد وغيره من حديث ابن عمر مرفوعا وموقوفا، والموقوف صح. قال في الكشاف: ولئلا يكون ذلك سببا إلى حملهم على غيبته فيشاركون إثم الغيبة. قالوا وثوب الشهرة هنا، الشهرة قد تكون في الهيئة، وقد تكون في الجنس، جنس الملبوس، أو في هيئته، أو في لونه، فهو يشملها كلها سواء كانت في جنس الملبوس أو في هيئته أو في لونه. بعضهم ذكر مثال الآن تجد الحجاج يأتون في الحج أو في العمرة وهم يلبسون ملابسهم في بلدانهم، هل نعتبر هذا ثوب شهرة؟ نقول لا. ولو كان عندنا مثلا مناسبة عزيمة أو نحوها ودعي الناس إليها وجاء شخص بلبس يخالف الملبوس، جاء مثلا بلبس باكستاني في العزيمة، هل يعتبر هذا ثوب شهرة في هذا الموضع؟ قال نعم، هذا في هذا الموضع ثوب شهرة. فهذا يعني محددات الشهرة تختلف من موضع إلى آخر. في بحث لدكتور في جامعة الملك عبد العزيز، كانت رسالة الماجستير في جامعة أم القرى، وهو بحث جيد في مسائل الشهرة. تفضل. اسمه أحمد رفيع. ومنها أي من شروط الصلاة اجتناب النجاسة حيث لم يعفى عنها بدل المصلي وثوبه وبقعتهما، وعدم حملها لحديث تنزه من البول فإن عامة عذاب القبر منه، وقوله تعالى وثيابك فطهر. طيب، قال هنا ومنها، يعني هذا الشرط السابع تقريبا، اجتناب النجاسة. واجتناب النجاسة مختلف فيه، يعني ليس هو محل إجماع كغيره من الشروط، لا، هو فيه خلاف. والمذهب على أنه شرط، المعتمد في المذهب أن اجتناب النجاسة شرط. بعض الفقهاء قول في المذهب يقولون هو واجب في الصلاة وليس بشرط، وبعض الفقهاء ولكنه قول ضعيف يعني مضاعف في المذهب يقولون ليس بشرط ولا واجب، لكن المعتمد أنه شرط، وهناك قول قوي في المذهب بأنه واجب. قال حيث لم يعفى عنها، اجتناب النجاسة حيث لم يعفى عنها. تتذكرون النجاسة التي يعفى عنها مرت معنا في باب إزالة النجاسة، ما هي؟ الدم اليسير، أيوة، وأثر الاستجمار بمحله، نعم. قال هنا بدل المصلي وثوبه وبقعتهما. بدل المصلي لم يقل في بدل المصلي، يعني بعضهم قال في بعض الكتب أو في بعض النسخ في بدل المصلي، هنا قالوا بدل المصلي. كيف تعرف؟ كيف نعرفها بدل المصلي؟ مفعول به، أحسنت، أو مفعول فيه. قالوا مفعول به ثاني أو مفعول به أول للمصدر اجتناب، لأنه قال اجتناب النجاسة بدل المصلي، أو مفعول فيه يعني ظرف مكان. وثوبه وبقعتهما، بقعة ماذا؟ البدن والثوب.
وبقعتهما يعني البدن والثوب. قال وعدم حملها فحمل النجاسة مبطل للصلاة. الذين ذهبوا إلى أن المذهب إلى أن اجتناب النجاسة شرط استدلوا بعدد من الأدلة وهي كثيرة حقيقة. ذكر المصنف منها هنا قوله جل وعلا وثيابك فطهر، وهذا في الثوب. وذكر حديث تنزه من البول فإن عامة عذاب القبر منه. ومنها حديث النبي صلى الله عليه وسلم عندما مر بقبرين فقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير. ومنها حديث أسماء في دم الحيض، جاءت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم فقالت أرأيت إحدانا تحيض في الثوب كيف تصنع؟ قال تحته ثم تقرصه بالماء وتنضحه وتصلي فيه. قال ومنها حديث خلع النبي صلى الله عليه وسلم نعليه، وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى فخلع نعليه فخلع الناس نعالهم، فلما انصرف قال لما خلعتم نعالكم؟ قالوا يا رسول الله رأيناك خلعت فخلعنا. قال إن جبريل أتاني فأخبرني أن فيهما خبثا، فإذا جاء أحدكم المسجد فليقلب نعليه فلينظر فيها، فإن رأى بها خبثا فليمسه بالأرض ثم ليصلي فيه. أخرجه أحمد وأبو داود بسند صحيح. قال ومنها حديث جابر بن سمرة أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم أصلي في الثوب الذي آتي فيه أهلي؟ قال نعم إلا أن ترى فيه شيئا فتغسله، فدل على أن غسل النجاسة شرط. ومنها حديث الأعرابي وهذا في البقعة الذي بال في المسجد فدعا النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. واستدل في المبدع بدليل قال النجاسة مأمور باجتنابها ولا يجب اجتنابها بغير الصلاة. ولذلك يقول لو أن إنسانا على بدنه أو على ثوبه نجاسة وقرأ القرآن هل يؤمر بإزالة النجاسة هذه؟ لا، إنما قالوا يؤمر بها في موضعين، في الصلاة وعند الطواف، إلحاقا للطواف بالصلاة لأنه جاء في الحديث أنه صلاة. نعم. فأما بغيرها فإنه لا يؤمر الإنسان بإزالة النجاسة. ولذلك تذكرون مر معنا هناك سابقا أنهم قالوا الاستجمار متى يجب؟ إذا أراد القيام إلى الصلاة، إذا أراد القيام إلى الصلاة. ولذلك دائما إذا جمعت متفرق المسائل تجد أن المذهب يعني مضطرد، تجد أنه مضطرد في هذه المسائل. يقول في المبدع النجاسة مأمور باجتنابها ولا يجب اجتنابها بغير الصلاة، فتعين أن يكون فيها. ما دام أنها أمر باجتنابها ولا يجب بغير الصلاة يعني وجوبا مطلقا، فتعين أن يكون فيها، والأمر بالشيء نهي عن ضده. هذه أدلة هذا الشرط اللي هو شرط اجتناب النجاسة. تفضل. بسم الله عليكم. فمن حمل نجاسة لا يعفى عنها ولو بقارورة لم تصح صلاته، فإن كانت معفوا عنها كمن حمل مستجمرا أو حيوانا طاهرا صحت صلاته، أو لاقاها أي لاقى نجاسة لا يعفى عنها بثوبه أو بدنه لم تصح صلاته لعدم اجتنابه النجاسة. نعم. قال فمن حمل نجاسة لا يعفى عنها، ذكرنا النجاسة التي تعفى عنها، قال ولو بقارورة، ولو هنا إشارة خلاف. والقارورة مثل لو كان عند الإنسان تحليل أكرمكم الله فوضع فيه بول ثم وضع هذه القارورة في جيبه. قالوا أما النجاسة التي في الباطن فهذه معفو عنها بالاتفاق، يعني كل واحد منا يحمل نجاسة في بطنه، لكن هذه معفو عنها، إنما إذا ظهرت النجاسة وانفصلت حكم عليها بعد انفصالها. قال لم تصح صلاته فإن كانت معفوا عنها كمن حمل مستجمرا. حمل مستجمرا يعني إيش؟ حجر ولا شخص مستجمر؟ أيوة، إنسان مستجمر. نعم. حمل مستجمرا يعني حمل شخصا مستجمرا، أو حيوانا طاهرا، قالوا كالهرة ونحوها مما دونها في الخلقة لأنها طاهرة، صحت صلاته. قالوا لأن النجاسة في معدنها لا تضر حتى تنفصل، اللي ذكرناه نجاسة في مكانها لا تضر حتى تنفصل. فهذا الذي حمل مستجمرا الاستجمار لا يزيل النجاسة تماما وإنما يعفى عنه، فإن هذه النجاسة بمكانها لا يحكم عليها، لا حكم لها حتى تنفصل، فإذا انفصلت حكم عليها. قال أو لاقاها، لاقى نجاسة لا يعفى عنها بثوبه أو بدنه لم تصح صلاته لعدم اجتنابه النجاسة. قالوا كما لو كان الإنسان أكمام طويلة فلما سجد كان هناك نجاسة فلاقى النجاسة وهو في الصلاة، فهنا هذا معنى لاقاها.
بأكمامه أو بعمامته عند عمامة طويلة أو عند مشلح ونحوه مما هو يلبسه الإنسان. تفضل. وإن مس ثوبه ثوبا أو حائطا نجسا لم يستند إليه أو قابلها راكعا أو ساجدا ولم يلاقها صحت. وإن طين أرضا نجسة أو فرشها طاهرا صفيقا أو بسطه على حيوان نجس أو صلى على بساط باطنه فقط نجس كره له ذلك لاعتماده على ما لا تصح الصلاة عليه وصحت لأنه ليس حاملا للنجاسة ولا مباشرا لها. نعم، ذكر هنا 3 مسائل تصح فيها الصلاة دون كراهة، ثم ذكر 4 مسائل تصح فيها الصلاة مع الكراهة. ال3 المسائل قال: وإن مس ثوبه ثوبا، هذه الأولى، أو حائطا نجسا، هذه الثانية لم يستند إليه، أو قابلها راكعا أو ساجدا. إن مس ثوبه ثوبا يعني لو كان بجانبه طفل صغير، والطفل من عادته ربما النجاسة تكثر منه من بول أو نحوه، فمس ثوبه ثوب هذا الطفل، سواء كان الطفل بجانبه أو ثوب الطفل فقط بجانبه، فإن صلاته صحيحة ولا يضره مس الثوب للثوب النجس. أو حائطا نجسا ولم يستند إليه، يعني إنما مسه مسا، يعني الحائط فيه نجاسة ومسه بثوبه، قالوا أيضا لا يضر. أو قابلها راكعا أو ساجدا ولم يلاقها، قالوا لو كانت النجاسة بين يديه فلم يأتي على النجاسة بثوبه ولا ببدنه، ولو كانت في موضعه فإن النجاسة هنا لا تضره. وإن كان يعني قبل قليل ذكرنا أنه لابد أن يزيل النجاسة من البقعة. أي ما تكون في موضع سجوده، هذا أوجه. نعم، هذا أوجه من كونها في موضع سجوده، لأن اشترطنا قبل قليل إزالة النجاسة من البقعة، يعني أن تكون أمامه لكنها ليست في محل سجوده. قال: في هذه الصور صحت دون كراهة. ثم قال: وإن طين أرضا نجسة، هذه الصور الأربع سيذكرها أن الصلاة تصح فيها مع الكراهة. طين أرضا نجسة، ما المقصود؟ يعني لديه أرض نجسة وجاء بطين ووضعه على هذه الأرض النجسة وصلى على هذا الطين، هذا المقصود. أو فرشها طاهرا صفيقا، يعني وضع على النجاسة شيئا طاهرا، يعني مثلا فرشا صفيقا كثيفا. أو بسطه على حيوان نجس، بسطه على حيوان نجس، كما لو كان هناك حمار أكرمكم الله، فالحمار نجس على المذهب، ولو وضع على الحمار شيئا ثقيلا، فرشا ثقيلا، ثم صلى عليه. طبعا بعضهم يقول النبي صلى الله عليه وسلم صلى على الحمار، ولكن كثير من المحدثين لا يصححون هذا اللفظ أنه صلى على الحمار، لما يصححون اللفظ صلى على دابة أو على بعير. والذي صلى على حمار جاء عن أنس رضي الله عنه، جاء أنه كان يصلي على حمار. قال: أو صلى على بساط باطنه فقط نجس، باطنه نجس، يعني بطانية النجاسة في باطنها وليست النجاسة بظاهرها، وهذه البطانية صفيقة بمعنى أنها تحول بينه وبين النجاسة. قال: كره له ذلك، يعني في هذه الصور كلها يكره، ولكن الصلاة صحيحة. لماذا كره؟ قال: لاعتماده على ما لا تصح الصلاة عليه. وش هو؟ النجاسة. وصحت لأنه ليس حاملا للنجاسة ولا مباشرا لها، وصحت لأنه ليس حاملا للنجاسة ولا مباشرا لها. نعم. هذا معذور، نعم. الله عليكم. وإن كانت النجاسة بطرف مصلى متصل صحت الصلاة على الطاهر ولو تحرك النجس بحركته. وكذا لو كان تحت قدمه حبل مشدود في نجاسة وما يصلي عليه منه طاهر، إن لم يكن متعلقا به بيده أو وسطه بحيث ينجر معه بمشيه فلا تصح، لأنه مستتبع لها فهو كحاملها. وإن كان سفينة كبيرة أو حيوانا كبيرا لا يقدر على جره إذا استعصى عليه صحت لأنه ليس بمستتبع لها. نعم، ذكر هنا أيضا 4 صور وفرق في الحكم، فبعضها حكم بصحة الصلاة وبعضها حكم بعدم صحة الصلاة. قال: وإن كانت النجاسة بطرف مصلى متصل
صحت الصلاة على الطاهر ولو تحرك النجس بحركته. ذكرنا قبل قليل مثال، لكن استبعدنا صورة تكون النجاسة في بقعة الصلاة. لو كان عنده سجادة يصلي عليها، في طرف السجادة نجاسة لكن ليست في البقعة، هذه النجاسة قد تتحرك بحركته، قالوا لكنها ليست في ثوبه ولا ببدنه ولا في بقعته وليس مباشرا لها، فإن الصلاة تصح. وإن كانت النجاسة بطرف مصلى متصل صحت الصلاة على الطاهر ولو تحرك النجس بحركته. قال وكذا لو كان تحت قدمه حبل مشدود في نجاسة وما يصلي عليه منه طاهر، يعني الحبل هذا مشدود وضع طرفه تحت قدمه وطرفه مثلا بكلب كرمكم الله أو نحوه، فهذا الكلب نجس ومع ذلك طرفه الذي مشدود به هو طاهر. يقول ولو كان تحت قدمه حبل مشدود في نجاسة وما يصلي عليه منه طاهر فصلاته ماذا هنا صحيحة. قال إن لم يكن متعلقا به بيده أو وسطه بحيث ينجر معه بمشيه فلا تصح. قالوا إلا إذا كان هذا الحبل وضعه في وسطه أو وضعه في يده بحيث لو قدرنا أن هذا الكلب يعني الإنسان مشى لمشى معه الكلب، قالوا هنا لا تصح. لماذا؟ أيوه كأنه حملها، كأنه حمل النجاسة في هذه الصورة. قال وإن كان سفينة كبيرة أو حيوانا كبيرا لا يقدر على جره إذا استعصى عليه صحت. يعني لو كان هذا الحبل مربوط بحيوان كبير مثلا فيه نجاسة أو موضع النجاسة مربوط أو بدابة كبيرة أو بسفينة كما ذكر، يقول في هذه الصور الصلاة صحيحة. لماذا؟ لأن هذا لا ينجر معه وبالتالي لا يصدق عليه أنه يحمل النجاسة ولا تتبعه النجاسة. فهذه صور ذكرها الفقهاء هنا. ومن رأى عليه نجاسة بعد صلاته وجهل كونها أي النجاسة فيها. طبعا هنا ملحظ بعضهم وإن كنت سمعت عن بعض الشراح لكن لا أظنه سليما، قال بحيث ينجر معه بمشيه، قال يعني لو كان يمشي معه، لكن لا أظن مقصود هذا، لأنه لو كان يمشي في الصلاة هم يبطلون صلاته، الحركة الكثيرة تبطل الصلاة، إنما المقصود لو افترضنا أنه إذا مشى معه، هذا المقصود. ومن رأى عليه نجاسة بعد صلاته وجهل كونها أي النجاسة فيها أي في الصلاة لم يعدها لاحتمال حدوثها بعدها فلا تبطل بالشك. وإن علم أنها أي النجاسة كانت فيها أي في الصلاة لكن جهلها أو نسيها أعاد كما لو صلى محدثا ناسيا. ومن جبر عظمه بعظم نجس. طيب هو ذكر هنا من رأى نجاسة، يقول ومن رأى عليه نجاسة بعد صلاته وجهل كونها فيها يعني في الصلاة. قالوا مثل إنسان صلى وذهب إلى البيت ثم بعد ذهابه إلى البيت رأى نجاسة، فهذه النجاسة يشك هل كانت قبل الصلاة فيها ولا بعدها، يعني هل حصلت قبل الصلاة فصلى والنجاسة عليه أو كانت بعد الصلاة. قال ومن رأى عليه نجاسة بعد صلاته وجهل كونها فيها أي في الصلاة لم يعدها لاحتمال حدوثها بعده، يعني احتمال النجاسة هذه حدثت بعد الصلاة، بخلاف الصورة الثانية وإن علم أنها أي النجاسة كانت فيها أي في الصلاة لكن جهلها أو نسيها أعاد، يعني بعد الصلاة مباشرة رأى النجاسة فهو يعني معلوم أنه صلى والنجاسة عليه لكنه جهل وجودها قبل الصلاة فهذا يعيد. قالوا وكذلك لو كان يعلم أن عليه نجاسة ونسي منها وذهب يصلي ثم بعد الصلاة تذكر أن عليه نجاسة قالوا يعيد في هاتين الصورتين. قال ومن رأى عليه نجاسة بعد صلاته وجهل كونها أي النجاسة فيها أي في الصلاة لم يعدها لاحتمال حدوثها بعده فلا تبطل بالشك، والأصل عدم وجودها في الصلاة واليقين لا يزول بالشك. وإن علم أنها أي النجاسة كانت فيها أي في الصلاة لكن جهلها أو نسيها أعاد كما لو صلى محدثا. طبعا في رواية أن الجاهل هو الذي يعيد، أن الجاهل لا يعيد، وأن الناس رواية أخرى أن الناس يعيد وأما الجاهل فلا يعيد، واستدلوا على ذلك بالحديث الذي ذكرناه قبل قليل
بشرط اجتناب النجاسة حديث النعلين، لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم في نعليه، أو لما علم النبي صلى الله عليه وسلم وأعلمه جبريل أن في نعليه قدرا أو نجسا أزالهما وأكمل صلاته ولم يستأنف. نعم، فدل هذا على أن النجاسة ليست، لأن الجهل بالنجاسة لا يضر. نقف هنا، ومن جبر عظمه إن شاء الله.